مساء الخير. اليوم حبيت نشارك معكم الصوص تاع الكبدة، كيفاه تجي بنينة وكيفاه تجي خاثرة ومحرحرة هكذا وفيها واحد البنة بزاف بنينة. ديما ناكلوها في المطاعم تاع برا، ونلقاو فيها واحد البنة سبيسيال هكذا. كيفاه يعني كل حاجة تجي متناسقة وتجي قد قد، وكيفاه الكبدة ما تجيش فيها المرارة هذيك. ونعتلكم الطريقة الصحيحة اللي تغسلوا بها الكبدة. وواحد الحاجة هكذا ديما نستعملوها انه نغسلوا الكبدة، بصح هي اللي تخلي فيه الريحة. راح نشارك معكم كل حاجة، هي صح وصفة سهلة بصح كيما نقولوها كاين عفايس هكذا هما اللي خرجوها بنينة. اول حاجة عندي كمية تاع الكبدة تاعي، واهم اهم اهم حاجة انه تغسلوها بالملح برك، ما تديرولهاش الخل مرة، لانه الخل راح يخلي فيها المرورة هذيك تبان. وعندي حبة بصلة متوسطة، وعندي حبة طماطم كبيرة كبيرة يعني فريش، وعندي ثاني معجون تاع طماطم. اما بالنسبة للتوابل فالصوص تاع الكبدة تحب زوج توابل بزاف، اللي هما الكمون والثوم. هذو اهم زوج حوايج بالنسبة للكبدة، والكزبر، يعني هذو 3 حوايج لازم ضروري. ودرت راس الحانوت، فلفل حمار، فلفل اكحل، زنجبيل، وشويه من ملح. ومن بعد راح نبدا نقلي الكبده تاعي في شويه زيت. انا ندير زيت نباتي عادي، وتقدروا ديروا زيت زيتون ثاني اللي عندهم. هنا نعطيوه يعني تحميره، يديو لون برك من برا. وحاولوا الكبده تقطعوها شويه كبيره كيما راني مقطعتها هكذا، ما تقطعوهاش صغيره بزاف باش ما يعني ما تذوبش هكذا ومتبانش مره في اللاصوص. وفي نفس المقله ولا في مقله جديده ندير 2 ملاعق تاع زيت، ونضيف البصلة تاعي. واهم حاجة هنا انه البصلة هذه انه نطيبوها مليح، وكيما نقولها ما نكثروش كمية تاع البصلة بارابور للكبدة اللي راح نديروها، لانه راح تبدل لنا الطعم كون نديرو فيها بزاف. وكيما هناكم تشوفوا كرملتها بزاف هكذا مليح يعني. ومن بعد باش نبدا نضيف الطماطم، ونخلي الطماطم هنا تدي وقتها وتتقلى مليح. ويعني غنعطيهم وقتهم انه يتقليو في الزيت بيان، وندير لهم النار متوسطة حتى الطماطم تطلق البنة هذيك، ونحسوها حتى هي يعني طابت هكذا وخثارت، باش نزيدو المكونات الاخرين. ما قلت لكم هي الوصفة سهلة بزاف. أهم حاجة أنه ما تستخدموش الخل في أنه تغسلوا الكبدة تاعكم ولا الدجاج، ولا لأنه هو اللي يخلي هذاك الطعم تاع الدجاج يزيد يلصق في الدجاج وفي الكبدة، ما يتنحاش. عكس الملح وحده يعني راح يخليها لكم نظيفة وما فيها حتى حاجة. وهنا نضيف التوابل تاوعي كاملين. اما بالنسبه للثوم فندير حوالي 4 فصوص هكذا متوسطين، مش صغار بزاف. ونضيف طماطم هذه مشرية، وتقدروا ديروا تاع بطاط عادي يعني المتوفر عندكم. وراح نضيف شوية هريسة. وانا هنا ما نبالغش في التوابل، يعني منديرش توابل واحدة اخرين باش تقعد لي النكهة تاع الكبدة يعني باينة في الصوص، وتجي هكذا عاقدة بالكبدة وريحتها منسمة بزاف. يعني اذا ضفت توابل واحدة اخرى ممكن تغطي على الطعم ومش حتبان ذوق تاع الكبدة تاعكم. في كل مرة نخليو انه البصلة تاعنا والتوابل يعني يطيبوا مليح قبل ما ندير لها شويه المرقه. كيما هنا غطيتهم وخليتهم هكذا يغليو شويه، ومن بعد نضيف لهم شويه ماء. وتقدروا يعني تضيفوا شويه برك حسب اذا تحبوا لاصوص ولا ها. انا نحب فيها لاصوص، يعني نحبها تجي شويه سائله ماشي خاطره بزاف. الحاجة المليحة في الوصفة هذه انه ما تديش وقت، يعني بالنسبة للخدامات في رمضان ولا يعني ثمثم توجد. ومن بعد هنا بعد ما تكون المرقة تاعنا خثيرت شوية، نجي نضيف الكبدة تاعي ونخليها تتشرب لاصوص هذيك مدة تاع 7 دقايق ولا 10 دقايق هكذا شوية، وتطيب من الداخل لأنه قبيل قليناها برك. وتقدروا ثاني تضيفوا معها شوية دبشة ولا معدنوس حسب الذوق تاعكم، بصح انا نفضل حتى الاخر ونضيف لها شوية دبشة برك، منحبش ندير لها معدنوس مع انه يجي بنين فيها بزاف ثاني. وقدمتها هنا مع شوية هريسة وشوية بطاطا مقلية، وحبيت نديرها لهم كسكروطات. كيما هنا قطعت الخبز في النص باش يمد شكل مليح، ما قطعتوش على الحاشية يعني كيما موالفين برا. هنا هكذا راح ساندويتش يبان بيان هكذا،
ولا حتى في التقديم ولا للضيف ولا هكذا مثلا كطبق جانبي ولا تقدروا تزيدوه. والبلاد يعني راح يعشقوها بالطريقة هذه. وتقدروا ثاني تزيدوا لها عفوا شوية فلفل تونسي هكذا الحرارة ولا أكيد راح تعجبكم بالطريقة هذه. يعني حرفيا حرفيا راح تجي كيما اللي ناكلوها في المطاعم برا. وجربوها بالطريقة هذه ما كمش راح تندموا. يعني مكانش أسهل من وصفة هكذا. وفي الأخير نتمنى تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش نشارك معكم وصفات أكثر وأكثر.